ازيكم يا فنانين، اخباركم عاملين ايه؟ معاكم مازن العجوز. فيديو النهارده ان شاء الله هنتعلم ازاي ممكن نفك الشفاط ده عشان الشفط بتاعه بقى سيء جدا. تمام، هو طبعا التراب والحاجه مبهدله الدنيا. كل اللي هنحتاج مفك، وهنحتاج حته سلك، وهنحتاج بيبه 10. ممكن يختلف الحاجات دي على حسب الشفاط اللي عندك. تمام. في البدايه انا عايز بس اوريك حاجه. بسم الله. شايف طبعا منظر يعني حاجه تسد النفس. تمام، فهنبدا ان احنا نفك. بسم الله. اول حاجه اعملها هبدا ان انا افك الجزئيه العلويه دي، وافك من تحت او من فوق بالالانكيه. تمام، انا كده دلوقتي فكيت الجزء العلوي، الجزء ده اللي هو اللي بيركب فيه الخرطوم بتاع الشفاط. تمام، طبعا ديكوا شايفين المنظر. احنا كده لسه هنقول ايه؟ بسم الله. يعني بس المايك شويه عشان الصوت ممكن ما يكونش احسن حاجه. برضو ببدا ان انا افك الاجزاء دي كلها. ممكن اهوي عليها بس بالمفتاح. بعد كده بجيب المفك الصليبه. تمام، انا كده فكيت الجزء ده. طبعا المنظر سيء جدا. بس انا بعد المايك بس عشان خساره المايك. يعني انا مش عارف ظاهر في الكاميرا ولا لا، في الموبايل. يعني مفيش تهويه، التهويه كانت ضايعه خالص. نبدا بقى بسلكه المواعين او ممكن بفرشه، بس انا بصراحه ما لقيتش الفرشه، مش هكدب عليكم. فسلكه المواعين هتقضي الغرض. وبعد كده ببدا ان انا اشيل بالمنظر ده. يفضل طبعا تكون لابس كمامه، خصوصا عندك بيبقى فيها زي حالاتي. بس انا طبعا للاسف ما علشان التصوير وكده، عشان الصوت يطلع كويس اكبر قدر ممكن، فما رضيتش اكتم الصوت بكمامه. بس الله يكون في عون عارفيني بقى النهارده. تمام، انا كده نظفت القطع. مش شرط التنظيف يكون شديد قوي يعني، فاهمني؟ هنا دي ما بتتفكش. دي بتبقى كلها الحام زي ما هي ببعضيها. بس انا دي لفتره ما فكتهوش للاسف، ودي حاجه مش كويسه. عشان كده بقى بالمنظر ده. فدي مش خطوه اختياريه يا جماعه، يعني احنا الشفاطات دي لازم تتنضف على طول بصفه مستمره، علشان ما يبقاش فيه حاجات سيئه جوه المكان، وما تبقاش برضو الريحه بتاعت الخشب سيئه. تمام، بالمنظر ده كده يا جماعه انا قدرت ان انا افك الجزئيه دي عن الجزئيه اللي فيها الموتور والفانه. بسم الله. مش اعتذر. نبدا بقى برضو بسلكه المواعين، ونبدا ان احنا ننظف الكلام ده كله من جوه. تمام، بالنسبه بقى لدي، فدي انا عملت فيها حاجه المره اللي فاتت. انا شغلتها بصراحه، شغلت الشفاط، وكنت بنضفها بسلكه، بفرشه سلك كده اهو، او مش فرشه سلك، فرشه عاديه اللي هي زي بتاعه بص شايفين الحاجات اللي بتتساقط جوه في دعك. انا للاسف هو صعب ان انا ابينه من فوق بكاميرا الموبايل. تمام،
عبارة عن بلاوي بتنزل منها. على فكرة يا جماعة، لا احنا كده بعد الخبط اعتقد اتظبطت شوية، نضفت. بس برضه هنكمل تنظيف. انا الشفاط اللي عندي ده 350 واط تقريبا او حاجة زي كده، بس انا مش محتاج حاجة اكبر من كده برضه عشان الصوت ما يبقاش عالي، وانا في منطقة يعتبر معزولة شوية، فمش محتاج الصوت يكون عالي، ومش محتاج طرد يكون شديد، لان هو يعتبر الشفاط بيطرد فوقيه بالظبط، يا دوبك الماسوره تقريبا حوالي 2 متر يعني، فمش مستاهل اجيب شفاط كبير. فممكن يكون الشفاط بتاعك مختلف شويه، يعني هتلاقي مثلا ممكن يكون 750 واط ولا حاجه، تلاقي ضعف الحجم وضعف الكلام ده كله، بس في النهايه الاتنين بيقدموا نفس الوظيفه، والاتنين بيتنضفوا بنفس الطريقه. قد تكون زي ما قلت ان هو الاختلاف بس في الفك من البدايه خالص، لكن هتفك هتلاقي نفس المنظر اللي قرفت. تمام. فنبدا ان احنا ننضف كده زي ما قلت، مش شرط تدعك دعك يعني، عادي، ده شغل خفافي. الافضل لو الفرشه، بس انا علشان الشفاط كتم خالص ف بتاع ده قلت ان انا انضفه بالمره ونعمل الفيديو. انا كنت ناوي ان انا اعمل فيديو ده من فتره، بس بصراحه يعني كانت الشفاط ما كانش كاتم، ما كانش فيه اي مشاكل، فقلت لا خلاص نخليه نسيبه يدعك بالمره ونعمل الفيديو بحيث يكون واضح وظاهر المنظر ده. يعني انا كنت عاوز اوري لك المنظر. شايف ده عباره عن خشب محروق، برادة خشب، تمام، بالمنظر اللي انت شايفه ده. فطبعا كل ده بيأثر على جودة الشغل وجودة الشفط، تمام. فبيبقى فيه ريحة كده في الخشب ما بترضاش تطلع، تمام، لان الدخنة بتفضل فترة كبيرة جوه المكنة، بالاضافة لشبورة كده هتلاقيها جوه، هتلاقي الدنيا غيمة من كتر الدخان، تمام. فانت لو لقيت اداء الشفاط قل معاك، انت بتحتاج انك تنضفه، مش شرط تغيره، فاهم ازاي؟ فبيبقى الموضوع زي ما انت شايف كده، حاجة بسيطة خالص، والدنيا بتاعته جوه بتبقى معجونة عادي. دي احنا ممكن نفكها لو عايزين نفكها، بس انا ما برشحش حاجه زي كده، خليها زي ما هي بقى بربطتها. انت مش هتحتاج اكتر من الكلام ده كله، تمام. ف اعتقد كده كفايه تنظيف يعني، لحد ما خلاص نضفت، مش مستاهله نضيع فيها وقت اكتر من كده، تمام. فكون انك تفك القطعه اللي جوه دي، بسم الله، كون انك تفك دي، تمام. هي فكتها على فكره سهله خالص، ما هو عباره عن مسمار كده هتلاقيه في الجنب. انا هحاول اشوفه، هو مسمار عموما في الجنب يعني، بيبقى راكب كده في الجنب، جنب القطعه دي، تمام. هتفك دي وتطلعها خالص، بس انا الفكره عشان ما تيجي تربط مثلا ممكن ما تربطش منك كويس بتاع الكلام ده كله، وتلاقي فيه هزه كده او رجه في الشفاط. احنا عايزين نبعد يعني الكلام ده كله، تنظيفها دي كافيه ووافيه ومش محتاج اكتر من كده. فنبدا ان احنا نجمع دلوقتي تاني ونقول بسم الله. تمام. بالنسبه للتركيب هنركب دي الجزئيه دي، هتبقى من هنا، ماشي. يفضل طبعا تبقى فاكر التركيب بتاعها كان ازاي. طب لو انت مش فاكر التركيب بتاعها ازاي، هقول لك تعمل ايه دلوقتي. لحظه واحده بس معايا. طب انا دلوقتي ركبت وفاكر ان هي القطعه دي او الجنب ده هنا،
انت دلوقتي عايز تركب ونسيت مثلا، نظفت الدنيا خالص وبتاع ومفيش اي اثار، مفيش اي حاجه تثبت لك ان هو كان هنا. تعرف ازاي؟ بتعرف من الفانه جوه، الفانه اللي جوه بتشوف التاير بتاعها ماشي ازاي. تمام. هي عموما كده كده في الحالتين هتطرد معاك، بس فاهم هي كده. بص واخد بالك، احنا ممكن نشغل دلوقتي. الشفط طرد ما شاء الله بقى ممتاز، يعني بيعلي معاك. تمام. فاعتقد كفايه كده كده تمام التمام. اعتقد كده بقى تمام. اوبا ماشي، اعتقد كده تمام بقى كويس جدا. كانش لسه وقف. ماشي، نبدا ان احنا نركب المسامير بتاعتنا تاني ونقفل شغلنا. انا كده تمام، الجزء الخلفي ركبته كويس. ببدا ان انا ايه، اديله قرطه بسيطه كده بالبيبه. تمام، بحيث احنا مش عايزين يبقى فيه رجه، ما يبقاش فيه ونه زنه ايا كان سميها زي ما تسميها. احنا عايزين نبعد عن الكلام ده كله. كده تمام التمام، الدنيا جوه نضيفه زي الفل. كده الدنيا جوه نضيفه زي الفل. نبدا ان احنا نركب القطعه دي. بس برضو وانت بتقرط راعي حاجه، راعي ان دي مفيش صاموله راكبه من تحت. تمام، ده هو يا دوبك بس الصاج مخروم ومتقلوص، يعني المسمار بيربط في الصاج مباشر بدون صاموله بدون اي شيء. فبرضو يعني ايه، اربط بس على الهادي، ما تتغشمش في الربط. تمام. فكده اعتقد الدنيا بقت تمام التمام. نبدا نركب بقى الجزء العلوي الاخير. تمام، وكده احنا فنشنا. فانا مش مستاهل ان انا اصور وانا بربط، مش مستاهل اصور وانا شغل ركب الشفاط في المكنه. الموضوع بسيط وسهل. فبس كده، ده كان فيديو النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدت منه. مش مستاهل تغير شفاط لو الطرد بقى سيء. تحتاج طبعا انك تنظف الموضوع ده باستمرار وبصفه مستمره، يعني مش على طول، بس يعني شوف انت على حسب شغلك برضو. فحاول بصفه مستمره انك تنظف الدنيا دي وتسلك مجرى الهواء، سواء خراطيم الكمبرسور او الشفاط. تظبط الدنيا دي كلها وتاكد ان شغلك تمام والدنيا زي الفل، علشان الحاجات دي كلها بتاثر على جوده الشغل النهائي. تمام. بس كده، ده كان فيديو النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم. كان معاكم مازن العجوز، والسلام عليكم.